سلام ميزامي، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. ما نطولش بزاف. اليوم غادي نعرفوا كاملين كيفاش نقدروا ناخذوا رونديفو دو فيزا ايتيديان، يعني الناس اللي كيقراو على برا. الوغ كنديروا بها لي سبين فيزا، كناخذوا اول تيتر كيطلع لينا، كنكليكيو فيه، كنتسناو شويه د الوقت كوم سا كتاخدها بوحدك فاسيلمون. الوغ هادو غير دوك لي كونديسيون ما عندنا بهم غرض. كتكليك 3 باش صافي كيحيدو. ابري كنجيو ريزيرفي رونديفو، ما كناخدوش الاولى، كنمشيو للتاليه. الوغ ريزيرفي فوت رونديفو، ها هي كنحاول نزومي باش تبان لكم واضحه. تقدروا تاخدوها من التليفون، تاخدوا رونديفو ديالكم، زعما ماشي ضروري يكون ان بيسي. كندخلوا هنا، تقدروا ديروا اونغلي ولا فرونسي ولا اسبانيول. ندخلوا الكازي الاولى ديال سيليكسيون ميسيون. الوغ حنا اختارينا كازا باغ اكزومبل على حساب لا ديستيناسيون اللي تابعين ليها، لا فيل اللي كاينين فيها نتوما. دونك هنا كنديروا ستودنت. نعاودو نوريكم ستودنت، كتختاري فيها اما غروبمون فاميلي اما ناسيونال فيزا. حنا دابا عندنا ادميسيون، يعني باغيين ستودنت. هنا كنديروا نيميرو التليفون ديالنا اللي تكون جوانيابل، اللي بغاو يعيطوا لنا فيها الكونسولا تلقاوها زعما ليبر. ليدونتيفيون ايميل، غنديروا ايميل اللي غادي توصلنا فيه لو كود كونفيرماسيون. دابا هانتوما غادي تشوفوا كيفاش ايميل ديالكم اللي يكون ديجا اوفير خدامين به. كدومونديو لو كود، كتكليكيو في هذا الكازيي. هو غادي يوصلنا دابا لو كود، كيوصل سوغ بلاص. دونك فوالا، ها هو كيف ما قلت لكم كونت جيميل. فوالا ها هو 9815. عقلنا على لو نيميرو، غنجيو هنا وغادي نكوبيوه في هاد لو كود 9815. كونتينيو. الوغ كنستناو شويه. انا دابا ما بغيتش نقص من لا فيديو، بغيت نخليكم متبعين معايا ايتاب باغ ايتاب باش ما نغاطيو حتى شي حاجه. ميم هاد لو روتار ديال التليفون مي سي با غراف، غيطلع لكم لا ميم شوز على حساب لو سيستيم. الا كان غابيد راه دغيا تتمشي. الوغ هنا فين كتاخد البوينتمنت ديالك، هنا لو رونديفو فين كتاخدو دابا، حيت ابري لو كونفينمون لي كونسيلا سادين. دونك هنا سبتمبر عطينا كله فيد، كله خاوي، ما كاين فيه حتى شي رونديفو. كونسيلا ما بقاوش كي اكسبتيو دابا كلشي. دونك هنايا هي عندنا ستودنت. نوريكم انا كيفاش كتعمروه. هنا كنديروا لو نون برينون، ابري كنديروا لا دات نيسونس ديالكم، كتبداو بالعام بالشهر. ابري لو جور نديرو النيميرو التليفون كتكون ديجا عندنا. كنديرو لا ناسيوناليتي، هنا تعطينا ماروك، غير بشويه عليكم. انا حيت دايرها اون انجلي دونك موروكو. باسبور اوردينير كوم توجور، على حساب لو باسبور اللي عندكم. اوردينري لي نيميرو ديال الباسبور. انا هنا كندير غير كيف ما شفتوا نيميرو التليفون درتوه غير عشوائي. باسبور حتى هو لا ميم شوز، ما يمكنناش نديرو نيميرو ديال الباسبور ديال كلكان. هنا غادي نديرو فوقاش درتو الباسبور لا دات ديالو. ابري كنديرو كوم دابيتود، كنديرو لاني ابري لو موا ابري لو جور.
من بعد كنديرو لا دات ديكسبيراسيون ديال الباسبور. من بعد كنديرو حنا فين ليو ديالنا زعما فين كاين، واش كازا واش غابا واش دوطخ فيل. هنا ما غاديش تبغي تعطيني سابميت زعما اونغيستري حيت ما درتش ما عندناش ما لقيتش رونديفو. ملي كدير سابميت ديريكتومون كتخرج لك لافيش اللي فيها لو رونديفو ديالك. سي تري فاسيل، كتخرج لك ديك لافيش كتبرينتيها باش كتزيدها مع لو دوسي ديالك اللي غادي تدي الكونسولا في هذيك لا دات اللي اختاريتي، لا دات اي لور معاياش غتمشي للكونسولا. دونك هنا فاش غنوريكم هنايا اللي ما عارفينش اش من كونسولا تابعين ليها، هنا غنبين لك طنجي اش من كونسولا تابعين ليها صحاب اسيلا زعما القصر الصغير ها هما كاتبين لك لي ديتاي. كازا عاوتاني، غابه، الناظور، تطوان، اكادير. دونك بحال اكادير تابعين لها الصويره، قلميم، تيزنيت، تارودانت، شتوكا، ايتباها. دونك كلشي عندكم مكتوب هنا، يعني بلا ما تسول اش من كونسولا انا تابع ليها ولا اش من فيل غنمشي ليها، ها هي كلشي عندكم هنا في لو سيستيم. اي ميرسي بوكو مي زامي. الوغ هذه هي لا فوي اللي غادي تخرج لكم ابري ما تكونفيرميو لا رونديفو ديالكم وديروا سابميت. هذه زعما ديروا انغيستري. هذه هي لا فوي اللي غادي تخرج. انا عطيتكم غير اكزومبلير، هذه ديجا كنت خرجتها لشي ناس. هنا بغيت نوريكم قربت لكم شويه شنو هما لي زانفو اللي كيعطيوك لو نون، لا ريفيرونس، كيعطيوك النيميرو ديال الباسبور ديالكم، لا دات افيك لور فوقاش خديتو، وفيزا كاتيجوري زعما واش شنغن ولا ستودنت زعما ايتيديون ولا اي لو تيب نورمال. هنايا هذه هي لا في. الوغ بوغ لي زيتيديون ما كيخلصوا والو على لو رونديفو، اي بوغ لي فيزا توريستيك او لا شنغن كيخلصوا واحد 164 درهم في البريد كاش. دونك هذاك الا ما خلصوهاش دون تقريبا 62 اور واحد 72 ساعه كيحيدوا لهم لو رونديفو، كيتانيلا اوتوماتيكمون. اما الا خلصتيها في هذا لو طون هذا كيعطيوك لا كونفيرماسيون كتجيك في ايميل كيقول لك ا ايتي كونفيرمي. دونك زعما لو رونديفو راه ديالكم، الا ما خلصتوهاش كيتانيلا بحال ما خديتوش لو رونديفو. ميرسي بوكو. لا بروشين فوا الفيديو الجاي ان شاء الله غادي ندير لكم لي بابي بريباري بور فيزا ستودنت زعما فيزا ايتيديون. اي ابري ان شاء الله ندير لكم فيديو على لي بابي ا بريباري بور فيزا شنغن. ميرسي.